خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان والعاديات دبا فالموريات قدحا فالمغيرات سبها فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا فجمعناهم جمعا وأكثر جمعا إن الإنسان سورة العصر مكية وثلاث بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن والجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان فأخذهم الطوفان فأرسلنا عليهم الطوفان وجفا نندي ويبكي وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الساحر أيها المؤمنون أيها الثقلان قال راجلان كانا يأكلان يقتتلان فبأي آلاء ربكما تكذبان كري يا معشر الجن وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون ويوم نحشرهم جميعا يا معشر الجن وكذلك نولي بعد الظالمين بعدا بما كانوا يكسبون كري يا معشر الجن وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرون سي قال لكم في أمم قد كدر من قبلكم من الجن ولقد زرعنا لجهنم كثيرا من الجن وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين وأشر سليمان جنوده من الجن وأيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين قال إفريت من الجن ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأرسلنا له عين القدر ومن الجن وقيضنا لهم قرناء فضيروا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وهاك عليهم القول في أمم قد كدر من قبلهم من الجن وقال الذين كفروا ربنا أرنا اللذين أضلانا من الجن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين أولئك الذين هاك عليهم القول في أمم قد كدر من قبلهم من الجن بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون وإذ سربنا إليك نفرا من الجن ولا تزد الظالمين إلا تبارا كري سورة الجن قلوهي ولقد أوحي إنا قد أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن جني وليس إن استطعتم أن تنفذوا من أقدار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم